الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى الفجر قعد في مصلاه حتى تطلع الشمس. وفي حديث آخر عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تامة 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 أي عمرة تامة وحجة تامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث من صلى صلاة الفجر ثم قعد في مسجده ويذكر الله يسبح ويهلل حتى تطلع الشمس ثم يصلي ركعتين يعطيه الله أجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. الله يوفقنا لهذا العمل الصالح وللمؤمنين والمؤمنات وما علينا إلا البلاغ.